السلام عليكم. اليوم غنحضر معكم هاد la soupe chinoise اللي كتجي لذيذة باش تخرجوا من اطار هذوك les soupes المعتادين. اول حاجة خديت هنايا كوكوط، درت شوية الزيت وبصله وشوية ديال صدر الدجاج قطعته رقيق وشوية ديال الحوت حسب الاختيار. درت هنا كروفيت والشامبينيون، الملحة والبزار والسكينجبير. بعد رغويت بالماء من بعد ما غلى ليا مزيان، عاد باش ضفت عليه هنا ضامه ديال الحوت وشوية ديال القزبر ومعدنوس. ضفت عليه شوية ال vermicelle ديال الروز، شوية ديال الصوجه، من بعد درت شوية ديال الفطر الاسود وخليته كيطيب مده 10 دقائق. من بعد ما طاب ليا درت هنايا جوج معالق ديال النشا، خلطتها مع شوية ديال الماء. انا كندور وانا كنضيف هذاك النشا ديالي باش كيخلي عاقد شوية. من بعد ما طابت ليا شوفوا معايا كيفاش كتجي، الشكل ديالها رائع وحتى المذاق لذيذة. اللي محبي الحوت واللي ما كيعجبهم الحوت حتى هما غتعجبهم، جربوها راه كتجي لذيذة وبالصحه والراحة.